السلام عليكم متابعينا الاعزاء. الساعة الاربعاء 14 ماي 2025 من مرفق الابل. استعدادات ان شاء الله يوم الخميس والجمعة كلها تدوز هنا الرواج ديال مرافق الابل ما شاء الله، اللهم بارك. كما تلاحظون السوق بدا يعمر تبارك الله، السوق حضر مشهور، سوق الابل ما شاء الله اللهم بارك. استعدادات الخيول حتى هما تيكونوا هنايا كما تلاحظون، الخيرات ما شاء الله تبارك الله تبارك الرحمن. مباشرة من سوق الشيخ من إقليم الصويرة، تحياتي للجميع. ديال الفار صوب الراجل بشير ديال الفار العيدي وريه من ليها هادو تخيل ديال الفار كيديرها مع المرقه، يعني مع البلوص تاع المرقه والخبز وتربطها الفار وتعطيه خدامه غير تعملها له مع واحد اربعة العواصف ديال الزيت. ما حيت كنقول لك انا جابها الفار دخلت على الخدمة والنادي رسول الله الا كثرتينا حنا ما نقدرش. النار ديرها له مع واحد اربعة العواصف ديال الزيت، خلط هاد الباكيه مزيان.